نهار الصباح، نهار فيديو جديد وجن فرحة جديد. المهم نهار قاع كنت فيديو يا اثقغ صعرفت ما يميت غير صعرفت باش مرويت في الرجل ذي خالدة الريفية هذا سيفهم وتجيبوه تقختها على حساب باش كاملين تفهموا لي شنو كنقول. هاد الفيديو خوتي وخواتاتي غنديرو بالعربية باش كاملين يفهم اللي كيتفرج فيا، الصغير بكم الكبير بكم، الاولاد والبنات والرجال والعيالات كلشي. ولكن كنتمنى هاد الفيديو تجاوبوني عليه، وكنشكر كاع المتبعين ديالي اللي كيديروا لي لايكات واللي كيقسموا لي الفيديو اللي كيبارطاجيو لي. كنقول لكم شكرا بزاف، وكنقرا كامل التعاليق اللي كتكتبوا لي واحد من واحد. غير المشكل ما كنقدرش نجاوب لكم كاملين، علاش؟ الظروف ديالي ما مساعدانيش، عندي الخدمة بزاف وعندي تماره، ما نقدرش نجاوبكم كاملين، وكاينين بزاف د الحاجات يعني ما كنقدرش نجاوب عليها. والمهم اليوم انا جيت نقول لكم ناخذ الاذن منكم اخوتي العزاز. جيت عندكم يعني كنت خدامه في كوزينه، عندي المشكل مع واحد البنت، غنجلس باش ما نعياش. بسم الله. يعني كانت عندي المهم خوتي خواتاتي، يعني دابزنا في داك الخدمة، دابزت انا وهذيك المجرمة، وكان تماك واحد السيد حتى هو كان في جهتها. هذاك السيد بقى فيا الحال منه بزاف. علاش؟ كنت انا داك الانسان كنت كنثق فيه يعني الثقة عمياء، ولكن هو ملي قالوا لي غدار، وهذا مغربي ديالنا. وفين ما مشيت اخوتي كنلقى شي واحد يعني اللي كيخرج ليا من العظم. يعني علاش؟ ما نعرفت علاش، واش كيغيروا ولا انا كنخدم احسن منهم، ولا انا عندي profession فهاد السبعة، ولا ما فهمت حتى حاجة. واحد النهار بعدا دابزنا على هذيك باش كتقليه، واخا بقى زعما كيهددوني هادي وهادي، قلت له شوف انا غادي نلعب فيكم كاملين وهذا الشيء غنديرو بوحدي وكلشي. يعني صافي اخوتي. المهم مشيت لداك الخدمة البارح، مشيت لواحد الخدمة اخرى، ولكن اخوتي ما عجبنيش داك الخدمة. انا كيعجبني نخدم، في شي حاجة اللي نرتاح فيها، واللي نمشي عندها formal، واللي نمشي مثلا الخدمة ديالي وانا مرتاحة، نوض واخا نعس غير جوج سوايع، ولكن نوض نمشي نخدم. واليوم جيت نسولكم، عندي واحد ال domaine اخر بغيت نديرو، ولكن كنتمنى هاد الفيديو اخوتي العزاز كاملين اللي تابعين خالدة الريفية، بغيتكم تجاوبوني على هاد الفيديو واش نديرو ولا ما نديرش. قررت نبدل الخدمة ديالي، على حقاش عندي profession ديال لبنان وبغيت نمشي نخدم في لبنان. كنقولوا له حنايا هنا في الملاغه، كنقولوا له اسباني، كنقولوا له obra، ولكن بغيت نمشي نخدم في لبنان. ردوا عليا كاملين، على حقاش هضرت اليوم مع واحد جوج بريساس، قالوا لي اجي، وقلت لهم شنو كندير وشنو ما كنديرش. خوتي العزاز انا كندير جليج، انا كنصبغ، انا كنطلع الحيوط، ولكن السقف ما كنديرش. يعني مثلا الحيط نطلعوه، السقف نديرو، الزبج نديرو، الحرش كي كيقولوا، ولا ما عرفت كي كيقولوا بالعربية. المهم هادشي كلشي كنديرو، الجليج ديال الارض كنديرها، كوزينه كنديرو، داكشي كلشي ديال عندي profession ديالو كنديرو. علاش؟ عندي اخوتي من نهار دخلت انا اسبانيا وانا كندير cursos، يعني اي حاجة درت la curso ديالها وكنعرف داكشي كامل. ودابا كنتسنى من خوتي العزاز كي عيالات كي رجال، كنتسنى تقولوا لي زعما واش نبدا بسم الله ولا. واخا واحد ال domaine قاصح، ماشي ساهل، قاصح بزاف، ولكن انا كيجيني ساهل. علاش كيجيني ساهل؟ لحقاش كنعرف له. بنادم اللي كيعرف شي حاجة كتجيلو ساهله، وبنادم اللي ما كيعرفش كيجيلو شوية قاصحة، كيقولوا كي كيدير، ولكن انا كتجيني ساهله. انا كنت صغيرة، كنت مثلا عندي 7 سنين ولا 8 سنين، كنت كنمشي مع الوالد ديالي كنخدم معاه في البني. هذاك الشيء اللي خلاني كان دار ليا بحال شي ولد صغير، كان دار ليا انا با، ما كانش دار ليا بنت، ما كانش زعما يعني كيربي البنت بحال اللي كيربي الولد. انا عندنا الدار ديالنا كاع البيوت اللي فيها انا بنيت فيهم. علاش؟ كانت اي حاجة كنديرها معوجة كيسقلني، اي حاجة كانت عندي حلقة كتهرس كتدخل في الحيط، كانت عندي الدمليجه كتهرس كتدخل في داك الحيط، داك الزبج، يعني كلشي علموني با من الصغر. وداك الشيء بقات فيا داك يعني عندي داك المعلومة. ومني كبرت بقيت عندي العقل هكاك ملي كنت صغيرة، وبقيت كندير cursos، يعني تعلمت داك الشيء كلشي والحمد لله كنعرف داك الشيء كامل، ما كيجي حتى شي حاجة قاصحة عليا. يعني اي حاجة بغيت نديرها. السطح ديال الدار ديالي انا اللي درتو، والضوء انا اللي كنديرو، الدار ديالي انا كاملة كما كتشوفوها كنعدلها انا كاملة، ما كنحتاجش خدام. علاش؟ الحمد لله تعلمت من والدي. ديالي ملي كنت صغيرة. وفي التالي ملي جيت هنا باش زعما يعطيوني ال domaine، يعطيوني سميتو، درت curso باش نقدر نخدم في اي empresa. وكنتمنى نتوما كاملين تكتبوا لي، تقولوا لي واش نمشي نخدم في البني ولا ما نمشيش نخدم في البني. ولكن كاملين بغيتكم تردوا عليا في هاد ال commentaire. غادي نستنى commentaire ديالكم في هاد الفيديو وغنشوف شنو غتقولوا لي. وكنتمنى تقولوا لي سيره خايده. ولكن الا مشيت لهاد ال empresa اللي عيطوا ليها جوج اللي هضرت معاهم، الا مثلا قلتي ولي سير، الا قدرت، راه كاينين شي بلايص تقدر تصور فيهم، كاينين شي بلايص ممنوعين. يعني نقدر نسرق شي فيديو نقول لكم ها شنو كندير، ها شنو كنعمل، ولكن الا ما خلاونيش ما عندهم ما ندير لكم. ماشي كلشي empresas كيخليوك تصور، كيخليوك تهز التليفون، كيخليوك تهز الحاجة. انا نقدر نشارك معكم الحياة ديالي كاملة اللي كندير، ولكن depende، يعني كي كيقولوا لا، يعني الشيف ديالي شنو غادي يقول ليا، واش نقدر ولا ما نقدرش. ولكن انا غادي نسول واش نقدر نهز التليفون نصور لكم غير طريف طريف ولا ما نقدرش. الا قال لي ديري اللي بغيتي، راه اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم. الا قال لي لا، ما عندي ما ندير لكم اخوتي، ولكن مرة نسرق الفيديو في التيك توك، هادشي اللي كاين. ولكن باش ندير لكم كلشي، زعما نصور لكم كلشي، راه كتشوف كاينين الكاميرات، كاينين بزاف عندهم كاميرات، عندهم vigilantes، عندهم بزاف. ما نقدروش نهزو التليفون في الخدمة، يعني صعيبة شوية، ما نقدروش نديرو حتى شي حاجة. المهم خوتي العزاز، كنشكركم على داك commentaire اللي درتيو لي، كنشكركم على داك التعليق اللي تخليتيوني، كتعطيوني واحد طاقة ايجابية باش نزيد للقدام. والله العظيم الا كتعطيوني طاقة ايجابية اخوتي باش كنزيد القدام. علاش؟ ملي كنشوف الناس كيكتبوا لي شي حاجة زوينة، يعني كنشارك معكم الحياة ديالي وداكشي اللي كيوقع ليا. ولكن ملي كنشوف الناس كيكتبوا لي شي حاجة زوينة كيعجبني الحال وكنفرح. كنشوف فيديو اللي طلعته البارح طلع ليا، وكنشوف الناس كاملين يكتبوا لي الحاجة زوينة، وكنشوف كاع الناس تاسفوا معايا. ولكن اخوتي ما تخافوش عليا، انا راه فيا راجل وفيا مراة، ما تخافوش عليا حتى شي حاجة. انا دايرة الراجل في الزنقة ومراة في الدار، ما تخافوش عليا حتى شي حاجة اخوتي العزاز. علاش؟ انا الحمد لله قوية، وما كاينش شي وحده ولا شي واحد اللي يهرسني ولا يطيحني. انا عندي دقيقة كنبكي فيها وكنرجع كما كنكون. مثلا انا غير كنبكي كيمشي ليا كلشي، مثلا غير تعصب شوية نبكي كلشي كيمشي صافي. كنقول له نوض نبكي، نمسح عيني، نشد السبرديله ديالي، نشد السروال ديالي، ونزيد نقلب عاوتاني حاجة اخرى. يعني اللي كيقلب على شي خدمة، اللي كيبغى يخدم، اللي بغى اي وحده مراة ولا راجل، اللي بغى يخدم، اللي بغى يكافح، اللي بغى يجيب الفلوس بالحلال، والله حتى يلقى. اليوم ما خدمتيش غدا تخدم. يعني اللي كيقلب بالمعقول. ولكن اللي كيعجب له النعاس وينعس، ياكل يشرب ويجلس، راه ما غيلقى والو. واللي كيقول لك لا قلبني لا قلبني، شوف اخوتي، اللي بغى يقلب يدخل غير في الانترنت يقلب الخدمة في نهارو تلقى الخدمة كيما بغيتي تلقاها. بحال انا البارح وقفت من الخدمة، والبارح خدمت واحد الحاجة اخرى ما عجبانيش، قلبت في الليل، دخلت في الانترنت بقيت كنقلب، وليت كنهضر مع الناس، لقيت خدمة اخرى الحمد لله. اللهم لك الحمد. بنادم خصها غير يدير المجهود ويلقى. المهم كنقول لكم هاد الفيديو هنا وصل اليوم، كنتمنى يعجب لكم.